الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 15 من يوليو. يواصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهة دوبروبيليا وكذلك في نواح متعددة من اتجاهات خاركيف وسومي. فما الذي يحصل وأين هي التقدمات؟ تابعوا كافة هذه التفاصيل في هذا الفيديو كي لا يفوتكم أي معلومة، وأتمنى مشاركتها ليستفيد الأصدقاء، وشكرا لكم سلفا. نبدأ الآن مع العمليات الروسية التي تحصل في اتجاهات سومي. الوحدات الروسية في هذه المنطقة كانت قد تقدمت باتجاه بيساريفكا. الجيش الروسي نفذ عمليات دقيقة للغاية في هذه المنطقة. التقدم أسفر عن السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ كيلومترين بامتداد نحو كيلومترين وربع على طول المنطقة هنا. ما أهمية هذا التقدم؟ القوات الروسية تحاول الاختراق وعزل بيساريفكا من الجهة الغربية عن بلدة خوتين، وفي نفس الوقت تحاول الوحدات الروسية الدخول إلى خوتين، حيث يتولى مهمة حمايتها اللواء 101 واللواء 68 واللواء 158، وبساريفكا يتولى حمايتها اللواء 116. الجيش الأوكراني في هذه المنطقة يولي اهتماما كبيرا لمنع سقوطها بيد الجيش الروسي. فالوحدات الروسية في حال سيطرت على بيساريفكا وخوتين سيكون أمامها طريق باتجاه المنطقة هنا، وطريق على طول المنطقة هنا عليها العمل عليه، ولكن هذين الطريقين يؤديان إلى هذا المدخل إلى مدينة سومي. لذلك هذه العمليات هامة للغاية بالنسبة للروس، والأوكران يدركون ذلك ويحاولون منع الأمر. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، فالوحدات الروسية واصلت نشاطها في كوزاتشالوبان على طول الطريق المؤدي إلى خاركيف. على طول المنطقة هنا الوحدات الروسية تقدمت، واليوم كان التقدم في النصف الغربي من هذه البلدة. فبعد سلسلة عمليات لعدة أيام أدت إلى السيطرة على هذه المناطق تلو الأخرى، اليوم في ساعات صباح 15 من يوليو سيطر الجيش الروسي على عشرات المنازل الممتدة على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية كان تقريبا نحو كيلومتر ونصف بعرض 580 مترا. العمليات لا تزال نشطة للغاية. أمام القوات الروسية مهمة كبيرة بالسيطرة على هذه البلدة الواسعة. كما تلاحظون يوجد قسم هنا في الجزء الشرقي، ويوجد كامل هذه المنطقة في القسم الغربي. وعلى القوات الروسية التعامل مع هذا الانتشار الأوكراني. الضربات الروسية مستمرة سواء بقنابل انزلاقية أو بمدفعية أو بالدرونات، والأوكران أيضا يحاولون الدفاع بشتى الوسائل والأسلحة في محاولة لمنع الجيش الروسي من التقدم. إلا أن الجيش الروسي يواصل التقدم في هذه الجبهة الهامة. هناك أمر لافت: الجيش الروسي ينشط جدا في هذه المنطقة، ينشط جدا في هذه المنطقة، وفي هذا الاتجاه الأمور هادئة. هنا نشطت هذه الجبهة لفترة معينة ثم لاحقا هدأت. الوحدات الروسية تراقب، علينا أن نراقب هنا التحركات. هل ستؤول الأمور كما آلت إلى هذا الاتجاه وتهدأ لاحقا في حال سيطر الجيش الروسي على كوزاتشا كولوبان، أم سيواصلون التقدم باتجاه مدينة خاركيف، أم يهيئون الظروف لذلك؟ أسئلة كثيرة الوقت سيجيب عنها. في اتجاه فولتشانسك كان الجيش الروسي قد تقدم في منطقتين. الأولى على طول هذا الاتجاه نحو زخاريفكا، وهو ما شرحته لكم بالأمس أن الجيش الروسي يتحرك في الجهة الشرقية لمدينة فولشانسك على طول النهر. هذا الخط الأزرق كما تشاهدونه هو نهر توجد عليه عدة بلدات. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. نتحدث عن تقدم بعمق 2.36 كيلومتر وبعرض كيلومتر.
الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان السيطرة في هذه المنطقة. هذه التقدمات هامة للغاية. لماذا؟ لأنه حسب أن يكون قول الأعراف، القوات تتمركز في المناطق في البلدات وتنتشر في المناطق المحيطة، ويحاولون قدر الإمكان التقدم نحو فولوخيفسكي من عدة اتجاهات ونحو زخاريفكا على طول النهر، ويحاولون لاحقا ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض لتصبح تلقائيا تحت السيطرة الروسية. وهذا ما نشهده في المنطقة الموجودة هنا في هذا الاتجاه فولشانسك، حيث مع كل تقدم نحو العمق تصبح القوات الأوكرانية الموجودة عرضة أكثر للتطويق فتبدأ بالتراجع. هنا كما تلاحظون الوحدات الروسية ضغطت باتجاه بيلي كولودياز، وهنا يوجد نهر في هذا الاتجاه، وبالتالي الروس استطاعوا الضغط نتيجة محاولات التقدم التي قاموا بها. الأوكران تراجعوا قليلا، فقام الروس بالتقدم وتثبيت نقاط سيطرتهم في هذه المساحة باللون الزهري بعمق الكيلومتر وامتداد كيلومتر وربع على طول هذه المنطقة. الوحدات الروسية تقدمت. المعركة لا تزال قائمة في بيليكولودياز بين الروس والأوكران، بلدة هامة للغاية، بلدة في محيطها أيضا نقاط كثيرة وعشرات الكيلومترات من المسافات على كامل هذا الامتداد. تخوض الوحدات الروسية معركة مع القوات الأوكرانية في هذه المنطقة. تلاحظوا نتحدث عن منطقة شاسعة جدا، والأمر ليس بالسهل، خاصة إن أضفنا إليها ما يجري في كامل هذه الجبهات. أما على صعيد العمليات نحو دوبروبيليا، فالجيش الروسي يواصل عملياته بدقة. التقدم أدى إلى ربط مناطق السيطرة ببعضها البعض، فنجح الروس بالتقدم غرب بلدة فيلني والسيطرة على هذه المساحة باللون الزهري. كما تلاحظون عمق التقدم بلغ نحو 2.5 كيلومتر بامتداد نحو 2.4 كيلومتر. العمليات لا تزال نشطة ومستمرة. الهدف واضح: الحصول على ستيبي وما بعد ستيبي في هذه الاتجاهات والتقدم نحو كوشريفيار، أي قدر الإمكان توسيع عمليات السيطرة، توسيع السيطرة الروسية لتشمل مناطق إضافية، ربما وصولا إلى هذا الطريق. هذا الخط الأصفر إلى أين يؤدي؟ هو يربط بين دوبروبيليا وكراماتورسك على كامل هذه المنطقة. لذلك إن كنتم تلاحظون الجيش الروسي يتحرك في هذه المنطقة، وهذا هام للغاية. هذا يساعد على قطع الإمدادات عن دوبروبيليا نوعا ما، وأيضا يشكل ضغطا على الوحدات الأوكرانية التي عليها إلى اهتمام لمنع سقوط هذا الطريق بيد الوحدات الروسية، وفي نفس الوقت أيضا يضغط على بقية الجبهات تلقائيا. فما الذي سيجري؟ هذا ما علينا انتظاره. كل ما عليه فعله تقديم المعلومات والحقيقة لحضرتكم. تأكدوا من الانضمام، مشاركة الفيديوهات يستفيد الأصدقاء، دعم القناة على أوسع نطاق، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.